سلام البنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وين ما راكم تشاهدوا في هاد la vidéo يا رب. اليوم فيلميت لكم la collection تاعي تاع les gels douche. انا pour moi هادوما les gels douche c'est les meilleurs اللي كاين في الاسواق الجزائريه، يعني par rapport على السعر ولا على la qualité، وكل وحده bien sûr والذوق تاعها. نروحو نشوفو tout de suite. عندنا اول منتوج اللي هو bien sûr made in بلادي de la marque Vénus. هذا جاب لي ربي ما كانش بيت جزائري ما دخلش فيه هاد ال gel douche. هاوليك هما كاين en deux modèles، كيما نقولوا كاين gel douche وكاين crème de douche، يعني كاين جل للاستحمام وكاين كريم للاستحمام مخدوم، يجي مخدوم بالحليب. هاوليك و pour les arômes كاين بالبزاف، l'embarras du choix، خير واختار كيما يقولوا. و le prix تاعهم راكو على بالكم راهم يديروا entre 10,000 و 12,000. هنا عندنا le deuxième produit كيما راكو تقراو de la marque Flux ثاني تاع الجزائر aussi. هاو مكتوب فيه exfoliant parce que علاش فيه هذوك الحبيبات الكحله. كي ديروا ال gel douche على اللحم تاعكم تبداو ديروا des mouvements circulaires، يعني حركات دائريه، منو gommage ومنو gel douche. و le prix تاعو 13,000. هنا عندنا تاني هدايا قرعه كبيرة كيما راكم تشوفوا من la marque Agrado، السعة تاعها 750 مليلتر، وانا فضلت نجيبو في vanille bien sûr parce que c'était le meilleur. كي حليتهم شميتهم c'était le meilleur. كيما راني نوري لكم c'est منتوج تاع اسبانيا، يعني ما عندكم ما تخافوا، c'est pas chinois ولا، ويدير 30,000 برك parce que قرعته كبيرة. هنايا عندنا تاني هاد les deux crèmes de douche تاع la marque Fa. Pour le prix تاعهم normalement يكونوا يديروا entre 25 28,000 هكداك. كيما كنتو تشوفوا واحد مخدوم l'arôme تاعو c'est yaourt تاع fruits des bois et tout، والاخر تاع التوت. هادو هايلة l'odeur تاعهم، الريحة تاعهم بزاف هايلة، mais malheureusement على بالنا بلي les crèmes de douche ما يشدوش كيما gel douche. هنا كيما راكو تشوفوا تاني عندنا la marque Cottage. La marque Cottage جاب لي ربي تاني كامل سياوها وعلى بالكم شحال هايلة. Vraiment انا بعدا وحده كي ندوش بها ال salle de bain تقعد تريح، le corps تاعي يقعد يريح كيما قلت لكم في الفيديو السابقة، من 2 سوايع حتى 3 سوايع، يعني هذيك يقعد يريح بال bien. انايا في les arômes اللي عندي تاع الحمضيات تاع التشينا، هذاك ريحته هايلة. عندي تاع مارشميلو، يعني تاع هذيك الحلوة مارشميلو، هذا تاني ريحته هايلة. D'ailleurs انا mes préférés هاد الزوج اللي راني نوري لكم فيهم، كاين cerise noire وكاين marshmallow. Bon pour هذاك الاصفر لنجاس مع la vanille، وعندنا تاني كراميل. بالنسبة للسعر تاعهم راهم يديروا 38,000. انا bon كاين اللي شريتهم 30,000 قبل ما يزيدوا في ال prix، و malheureusement دوكا زادوا لهم في le prix. على بالنا كاع les produits cosmétiques زادوا لهم. واللي حبوا bien sûr على بالي بليهم جاييني تساؤلات على ال magasin منين نشري les gels douche تاوعي، en plus de ça يبيعهم ب des prix هايلين. نشريهم من عند Arc-en-Ciel جاي في ولاد فايت، اللي تعرف زحل راهو جاي juste تحت زحل تاع ولاد فايت. هنا عندنا تاني تاع la marque Ushuaïa. هذا vraiment ريحته يا البنات ما عندي ما نحكي. الريحة تاعو اللي تعرف الريحة تاع l'huile de monoï، vraiment ريحه شغل تاع هادوك les fruits asiatiques. و le prix تاعو والله غير نسيت parce que عندي مده من اللي شريته. وهنايا عندنا تاع la marque Tahiti. هادو ما تاني شوفوا على بالي دخلتها عليكم غير هايلين هايلين هايلين، mais والله العظيم vraiment هاد la collection اللي راني نوري لكم فيها، يعني وحده اللي تحب تجهز ولا ما عليها غير تروح تشمهم وعلى بالي بلي راهي رايحة تشريهم. عندي الاول تاع ال mangue، على بالكم ال mangue ريحته تاني شحال شابه، surtout في الصيف. وعندي هذاك مكتوب فيه مورينغا، بصح واحد الريحة اللي تعرف le parfum Amarige، c'est la même odeur كيما le parfum Amarige هذاك الاخضر ال vert pistache. يعني هاد الثلاثة وكان نخير فيهم ما نقدرش نخير parce que بين ثلاثة ريحتهم شابه. و pour le prix تاني نشفى شريتهم normalement ما بين 30 و 35، parce que كاين هادوما les produits اللي شريتهم جدد وكاين اللي راهم déjà مستعملين. وهنا بالنسبة le dernier produit كيف كيف c'est des crèmes de douche تاع la marque Venus. هادوما c'est une édition limitée، يعني خرجوا منهم ومن بعد خلاص. يعني دوكا البنات اللي زعما يحوسوا عليهم ولا malheureusement ما راهمش رايحين يصيبوهم. عندنا le premier تاع كولا، تشفاو على هذيك الحلوة تاع كوكا كولا، exactement الريحة تاعو كيما هي. عندنا هذا le deuxième macaron، و effectivement ريحه ماكارون وشنو pistache. هذا le troisième عندنا mangue. Vraiment يعني ما فهمتش علاش ما خرجوهمش للبيع، هادوما خرجوا منهم غير شوية ومن بعد تيك عاودوا حبسوهم. عندنا هدايا le quatrième caramel، exactement كيما تاع Cottage caramel. والاخر كامل عندنا تاع الحلوة هذيك اللي كي كنا صغار كنا ناكلوها. هاوليك vraiment هذا l'odeur تاعو هذا هو le préféré كامل فيهم. En tous les cas مازال ما غسلتش بيهم ومازال ما سيتهمش est-ce que يشدوا في le corps ولا لا لا، mais bon عنده واحد الريحة ما نحكي لكمش. Donc هنا نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo كيما راكم تشوفوا. نتمنى الفيديو تاع نهار اليوم تكون نالت اعجابكم، ونتمنى نكون فدتكم كيما موالفه نقول لكم ولو بالقليل. يعني انايا c'est vrai les arômes ما وصفتهم لكمش parce que ما نعرفش نوصف الروائح، mais bon وريت لكم les meilleurs. انا بعدا وحده ما نقدرش نخير واحد منهم ما بيناتهم parce que كامل يعجبوني وكامل هايلين. نتوما ما عليكم غير ديروا capture d'écran على واحد اللي زعما عجبكم ولا ديروا capture d'écran عليهم وروحوا شموهم في ال cosmétique bien sûr، واللي عجبكم هذاك اللي تشروه. Donc ما تنساونيش ب j'aime، ما تنساونيش بال partage كما موالفه نقول لكم، والعرايس تاني ما تنساوش تبارطاجيو لهم surtout اللي راهي تجهز واللي راهي تشري في trousseau. هنا نكونوا لحقنا كيما قلت لكم la fin تاع la vidéo. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، تهلاو بزاف بزاف في روحتكم، والى فيديو لاحق ان شاء الله. سلام، bye bye.